يطلبوا مني soit la fonction numérique g définie sur l'intervalle 0 plus l'infini. Je vais attendre exactement التعبير ديال g de x اللي هو 2 x moins 1 sur x plus 1. Donc, faites le cas, quel que soit x appartient à l'intervalle h 0 plus l'infini. Attends, g de x, شحال قالوا عليها هي شحال؟ هي بكل بساطة juge ln x moins 1 sur x plus 1. Plus 1. هنا كاينه موان. الوغ نجيو للاسئله الاولى اللي طلبوا منا. بطبيعه الحال علاش عطوني الانترفال فيه 0 بلس لانفيني؟ حيت جوج الشروط اللي كاينين في هاد لا فونكسيون. كاين ان ما يوجد داخل الان خصو يكون موجب قطعا، يعني اكس خصو يكون كبر من 0. وكاين الشرط الثاني اللي حتى هو ضمن هذا الشرط اللي هو ان اكس خصو يكون تيخالف الصفر. سي بون. دونك جوج الشروط ان اكس يخالف الصفر يكون كبر من الصفر. وي سي بون. الوغ هادو جوج ديال المعطيات اللي هما اساسيين. دونك هنا السؤال الاول التقليدي اللي دابا غادي تلقاو في اي وطني خدمتو عليه غتلقاو خاصك ديما تيتحط هو تحسب النهايه بلس انفيني وتحسب النهايه فاش 0 بلس. الوغ بالنسبه لنا لا ليميت نبداو بلا ليميت الاولى بلس لانفيني ديال جي دو اكس. الوغ هاد لا ليميت غادي تكون هي التاليه. دونك لا ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ بلس لانفيني ديال اش؟ ديال جوج لين اكس ناقص واحد على اكس زائد واحد. شحال نهاية الالف بلس لانفيني؟ بلس لانفيني. بلس لانفيني شحال هما؟ دونك نتفكروهم دغيا باش نتعناو عليهم بالزربه. دونك شنو هما النهايات اللي خصنا نكونوا عارفينهم في الالف؟ شنو هما النهايات اللي غيخصنا نكونوا عارفينهم في الالف بصفه عامه باش ما يتنساوش علينا؟ هما نكتبهم لكم. ليميت x tend vers plus l'infini تاع ln de x égale plus l'infini. برافو. دونك لا ليميت تاع بلس لانفيني ديال ln دو اكس تعطينا بلس لانفيني، ولا ليميت ديال تاع اكس طون فيغ 0 بلس نفس الوقت ديال ln دو اكس شحال تعطينا؟ moins l'infini. لانفيني. برافو عليك. ولا ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ بلس لانفيني ديال ln دو اكس سور اكس شحال تعطينا؟ 0. ولا ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ 0 ديال اكس ln دو اكس تعطينا 0. ولا ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ 1 دو ln دو اكس سور اكس موان 1 حتى هي غتعطينا واحد. لا جو ميكسكيز واحد هنا اللي غادي تجي من الاشتقاق. واخر ليميت هي لا ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ 0 ديال ln دو اكس بلس 1. هذه راه بحالها غير بلاصه تنزيدو واحد على اكس وتنزيدو حتى على اكس ناقص واحد اكس، يعني بحال درنا تغيير المتغير. الوغ هنا كونتي طون فيغ 0 هنا غادي تعطينا بالضبط شحال؟ واحد. يعني سي لا ميم هنايا ما كاينش فرق بحال درنا تي تساوي اكس موان 1. داكشي علاش تنزلو هنايا من واحد وبطبيعه الحال بلاصه اكس تتولي تي بلس 1. هاد النهايات بقات بحال كي تقولوا لي كونت في الكونطابيليتي غير خصكم باش ما تنخدم بهم كل تمرين تلقى راسي اعتدت عليهم. منين تنجيبوهم؟ دونك بطريقه بسيطه. الوغ تنجيبوهم من هاد لابارتي. الوغ تيجيو من التمثيل المبياني. الا جينا شفناه شتو هو التمثيل المبياني ديال الين؟ باش ما انا تنقرب للزيرو راه هو نازل لاش الموا لانفيني، وباش ما انا تيمشي اكس بلس لانفيني الصور شي يوقع لهم غاديين وتيطلعوا. وعاوتاني هنايا لاحظتوا الشكل عندنا فرع شجره في اتجاه محور الافاصيل. دونك تعطينا بلس لانفيني. فيها باش تفكروا هذوك لي كيستيون اللي كنت حطيت لكم في هذوك لي بيتي فيديو ديال 5 دقائق تنهضر فيهم على هاد لي بيتي تريك. يعني بسرعه عندك واحد 5 دقائق تشوفهم تمشي بهم. وي طوكيو وي تيكوت وي سي بون. طوكيو كندير لوفي لا مان. انا تنشوف السميات اللي طالعين ليا كيما هما تنعيط لهم. دونك هنا فوالا بارفي ماشي مشكل. دونك aucune question. Donc c'est juste par erreur. C'est bon.
يلا دونك الشباب هنا دابا حنا كملنا لا بروميير بارتي دونك كتبان لي عندي ليميت غادي بلس لانفيني دونك هاد الانت اكس اش بتعطينا هنا بلس لانفيني بلس لانفيني 1 على اكس بلس لانفيني شحال بتعطينا 0 0 تري بيان وهنا غيبقى لينا في الاخر اش 1 دونك بلس لانفيني نقص منها 0 هي شحال بلس بلس لانفيني لانفيني وزدت ليها 1 بلس بلس لانفيني لانفيني بلس لانفيني فوالا وغنجي نقول اش كار لا ليميت de x quand elle tend vers h plus l'infini ديال ln de x تعطيني plus l'infini ولا limite ديال x quand elle tend vers هادي بحال قلنا عندي درهم وبغيت نقسمو على بزاف الناس صافي اش بيجيهم والو والاكس الا كانت x tend vers 0 ديال 1 على x تعطيني شحال plus l'infini بحال خديتي طباشر وقعدتي كتفرتت فيه دونك راه غيعطيك لا على والو دونك غادي يعطيك بزاف ديال لي بون الوغ ندوزو للمثال الثاني دونك لا ليميت ديال x quand elle tend vers 0 plus de quoi de g de x فهي بنفس الطريقة غتعطيني لا ليميت ديال x quand elle tend vers 0 plus ديال اش ديال جوج ln x ناقص اش 1 على x زائد 1 وهنا ln في 0 plus شحال ln في 0 plus مو لانفيني موال لانفيني وهنا اش قلنا على يلاه هضرنا عليها دابا 1 على x ملي تيمشي لبلس لانفيني يعطينا 0 وملي تيمشي x ل 0 يعطينا موال لانفيني فوالا هادي كلها بتولي موان لانفيني موال لانفيني مو لانفيني 1 على 0 ناقص بلس لانفيني وداك ناقص تيرتا موان لانفيني موال هذا لانفيني تنزيدو واحد مزيان نعاودو نتفكروا نيت حاجه اخرى اللي هما ما يسمى بالاشكال غير محدده شنو هما الاشكال غير محدده اللي عندنا لانفيني لانفيني برافو دونك هما نجيو نكتبوهم هنا هو الاشكال لانفيني فوالا دونك عندي الا خرج ليا لانفيني على لانفيني دونك باش نكتبوهم بالاحمر ونكونوا عاقلين عليهم دونك عندنا لانفيني الا قسمنا على لانفيني فاش نقول لانفيني على لانفيني يعني تنقصد كانت بليس ولا موان بحال هنا عاوتاني زيرو مضروبه فاش لانفيني لانفيني وعاوتاني عندي الا تجمعات بلس لانفيني مو مع لانفيني موان لانفيني واخيرا زيرو على زيرو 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 دونك الا خدينا هاد الربعات العلاقات فهذا تعني بانهم كلهم ماشي يتسموا دي فورم انديتيرميني عندي ترمين صافي اذا هنا هاد الحاله واش طحت في شي فورم انديتيرميني نجي موان لانفيني موان لانفيني واش هادي فورم انديتيرميني نو دونك اش بتعطيني موان لانفيني وحاجه اخرى تردوا لها البال فوالا وحاجه اخرى تردوا لها البال هو فاش يكون عندي موان لانفيني مضروبه فاش في بليس لانفيني راه ماشي هي هادي راه جوج هادي راه ماشي هي لا فورم انديتيرميني اللي هضرنا عليها هادي الا تجمعات بليس لانفيني مع موان لانفيني اما الا تضربوا راه تعطيوني موان لانفيني دونك في اخر المطاف هنا ديريكتومون غادي نستنتجوا بان القيمه اللي غادي تخرج غتكون هي موان لانفيني وعاوتاني غنجي نقول لهم كار لا ليميت دو x quand elle tend vers 0 plus de ln de x تساوي موان لانفيني ولا ليميت ديال x quand elle tend vers 0 plus ديال موان 1 sur x هي تعطينا موان لانفيني وكان ثاني على السؤال الاول ندوزو للسؤال الثاني نزيدكم واحد المساله اخرى كون كان في هذا السؤال انتربريتي دونك بلاتي نشوفوا واش كاين ولا لا شوفوا نيت واش كاين هذا السؤال واخا ما قالوهاش ولكن نقولوها نجاوبوا عليه حنايا شفويا السؤال الاخر فيه تحت بالجبتي ماشي مشكل الوغ نقولوا حنايا شفويا كون قالوا لي في هذا السؤال دير لانتربريتاسيون جيوميتريك اش غنقول له تاويل الهندسي قال لي في هذا السؤال دير التاويل الهندسي وي كنطلبوا مني ندير التاويل الهندسي
وي شنو هما التأويلات الهندسية اللي كاينين الشباب؟ شنو هما التأويلات الهندسية اللي عندنا؟ هما نرجع لهم بشوية نعاودو نشوفهم دغيا فوالا. الوغ هانتوما نهار تسمع هاد السؤال دير لانتربريتاسيون جيوميتريك، دونك تيتسماو دونك لانتربريتاسيون جيوميتريك. هانتوما ديما يعني تعرف بأنهم تيهضروا ليك على لي برونش انفيني. متفقين؟ شنو هما لي برونش انفيني اللي غتلقى؟ سواء غتلقى راسك تهضر على دي اسيمبتوت اللي هما بالعربية اش؟ مقاربات. فوالا. اولا تيهضروا ليا على لي برونش بارابوليك اللي هما بالعربية فروع شل الجميع. متفقين؟ اذا انا ديما في هذا التمرين وحده من هاد الجوج. الوغ ملي تيهضروا لي على لي زاسيمبتوت اللي هما المقاربات، دونك اصلا تيقول لك كلمه برونش انفيني تيعني بانهم واحد لانتربريتاسيون جيوميتريك، واحد التأويل ديال انني حسبت لا ليميت ديال اكس طون فيغ ا عطاتني لانفيني، ولا ليميت ديال اكس طون فيغ لانفيني وعطاتني ا. متفقين؟ او لا ليميت اكس طون فيغ لانفيني وعطاتني لانفيني. نبداو بهاد الجوج الاولين اللي هما ظراف ما فيهمش الصداع. الاولى هي لا ليميت دو x quand il tend vers a وعطاتنا ديال اف دو x عطاتنا لانفيني. في هذه الحاله بكل سهوله باش نقول لهم x tend vers a عطاتنا لانفيني يعني اش؟ CF admet une asymptote verticale. فوالا. دونك انا تيكون عندي اسيمبتوت اش؟ فيرتيكال. وهي الحاله اللي عندنا. انا نكتبوا الجمله كامله، انا نقولها شفويا حيت ما كاينش ليسباس، ولكن مرة خصك توصل كاملين. دونك هنا في هذه الحالة تقول ليه CF admet une asymptote verticale d'équation. شنو هي اسيمبتوت؟ هي مقارب. يعني نتوما باش تسالوا عليكم راه عندي جوج الحالات، يا اما اسيمبتوت يا اما برونش بارابوليك. الا كان x tend vers a عطاني لانفيني راه اسيمبتوت فيرتيكال d'équation x égale à a au voisinage de a. كان عندي الحالة الثانية هي أنه كان العكس، كنا حيت ديما هاد لي ليميت خص يكون عندي لانفيني. دونك x tend vers l'infini دو اف دو اكس وعطاتني ا. في هذه الحاله راه اسيمبتوت اش؟ اوريزونتال ديكواسيون y égale à a. فوالا او فوازيناج دو لانفيني. شي ديما عندكم شي ديما تتقول كلمه اش؟ اسيمبتوت ديكواسيون هذه ديما كاينه وديما كاينه او فوازيناج. صافي. ملي تنجيب ديكواسيون انا نقول لكم ملي غنجيبو ديكواسيون في هاد جوج حالات وهاد لاسيمبتوت غنختار عندي ثلاثه الاختيارات، يا اما فيرتيكال يا اما اوريزونتال يا اما اوبليك. الوغ حنا دروكا بعدا في الاول غنهضروا على هاد الجوج فيرتيكال و اوريزونتال. الوغ دونك ديكواسيون ملي تنجيبوها بحال دابا اكس طون فيغ ا ساهله، تتقول ليه اكس ايكال ا. فاش تتكون اوريزونتال تتقول ليه هي هذه في هذه الحاله اكس طون فيغ لانفيني عطاتني ا، تتقول ليه اش؟ ايكغيك ايكال ا. وفوازيناج ملي تنجيبوها من فين غادي اكس؟ بحال هنا اكس غادي لاش؟ غادي لا. ها هو اكس هنا غادي لا. اذا تتقول ليه وفوازيناج دو ا. وبعض المرات بحال هذا التمرين اش يعطوني زيرو بلس. دونك بلاصه ما تقول وفوازيناج تتقول ا دغوات، ولا تتقول الا كانت ا موان تتقول ا غوش. صافي. هادو هما لانتربريتاسيون جيوميتريك بعدا في الحالات الاولين اللي شفنا. نجيو دابا للحالات اللي فيهم الصداع هما اش؟ قلنا الا كان اكس طون فيغ ا لانفيني راه تانينا عليها، كان اكس طون فيغ لانفيني عطاتني ا. الحاله اللي فيها شويه المشاكل هو فاش تيكون عندي لا ليميت ديال اش. دونك كلهم لي برونش بارابوليك ما يمكن نعرفهم. كنحسب لا ليميت تاع اكس كونتي طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس وتعطيني اش؟ لانفيني. المشكل في هذه الحاله ما تيمكنش نستنتج، تيخصني نحسبوا ليميت اخرى اللي هي اش؟ ليميت ديال اكس على اكس. اكسيلون. دونك اف لي اكس على اكس، وهاد اف لي اكس على اكس بتعطيني وحده من ثلاثه الحالات. الا عطاتني زيرو راها برونش بارابوليك سويفون اش؟ او اكس. وإلا عطاتني لانفيني راها برونش بارابوليك سويفون او إيكغيك. وإلا عطاتنا ا وهاد ا ديفيرون دو زيرو ما تيمكنلياش نستنتج. فوالا. اشنو هي بعدا برونش؟ فوالا. اشنا هو المعنى ديال دابا مزيان غيقول لي شنو تهضر مزيان حنا فهمنا الهضره قلتي، ولكن اشنا هو المعنى كيفاش هادو تيترسموا؟ اذا نقول اسيمبتوت اللي ترجمناها بالعربيه هي مقارب. اسيمبتوت هو داك المستقيم اللي المنحنى بحال هكا تيبقى غادي وتيقرب ليه
بحال الا اعتبرنا هذا المنحنى راه عنده دوز اسيمبتوت، هو هذا اسيمبتوت كيدير اوريزونتال وهذا كيدير اسيمبتوت فيرتيكال، يعني واحد المستقيم المنحنى غادي تيقرب ليه وما تيوصلوش. وملي تنقول برونش بارابوليك يعني ان المنحنى براسو تيولي بحال اون برونش بارابوليك، تيولي بحال واحد. شنو هي برونش بارابوليك بالعربيه؟ هي فرع شلجمي، هي واحد الجزء من شلجم. اذا تيكون عندي واحد الجزء من شلجم، الا قلنا تبع او اكس راه تيكون بحال هكا، قلنا تبع او ايكغيك راه تيكون بحال هكا. نجيو هنا للحاله الاخرى، الا قالوا لي ا ديفيرون دو زيرو، يعني حسبت دابا ليميت في الانفيني عطاتني الانفيني، وحسبت اف اكس على اكس عطاتني واحد العدد اللي هو ديفيرون دو زيرو، مازال ما نستنتج. نحسب نهايه واحده اخرى اللي هي لا ليميت ديال اف دو اكس موان ا اكس. وفي هذه الحاله هي ما تعطيني جوج، الا عطاتني بي راه هو داك لاسيمبتوت اللي باقي لينا اللي هو لاسيمبتوت اش اوبليك. وفي هذه الحاله المعادله ديالو هي اكغيك تساوي ا اكس بلس بي. وإلا عطانا لانفيني تيعاود يرجع علاش البرونش بارابوليك دونك سويفون اش اكغيك لا دروات ديكواسيون اكغيك كال ا بطبيعه الحال هادشي غيكون اوضح من غنخدموه في التمرين، ولكن على العموم نكونوا عارفينو دابا. Voilà. Alors, ندوزو دابا لو غيست. الوغ بالنسبة لباقي المعطيات، الوغ إلا رجعنا لو غيست ديال لي كيسيون، الوغ هنا جاوب يقول لي كالكولي جي بريم. يلا دونك هنا واخا هاد السؤال ما كانش مطلوب، ولكن المهم حنا تنينا عليه. الوغ كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني، جاو هما يقول لي حسب اسيدي جي بريم لي اكس. سي بون. الوغ جي بريم لي اكس غتعطينا 2 إلين إكس بريم، يعني غادي حيت هنا عندي مجموع، إذا كل واحد فيهم غادي نخدمو عليه بوحدو، يعني غتولي 2 إلين إكس بريم بوحدها ناقص 1 على إكس بريم بوحدها زائد اش 1 بريم بوحدها. فوالا. الوغ غادي نتفكروا بعض العلاقات اللي هما مهمين. نحاول نشوف هذاك لابارتي. دونك نحيدو دابا هنا بحال التذكير بالدرس، غنخليو ديما هاد ليسباس للدرس. فوالا. الوغ شوفوا معايا هنا مزيان اشنا هما اهم العلاقات، وهادو ما تنساوهمش ساهلين، من بعد راه غادي تبداو تخدموا بهم كل مره. اول علاقه غير خصكم تكونوا عارفينها هي لا سويفونت. اشنا هي؟ الوغ اول علاقه غادي نفكروا فيها غتكون لا سويفونت كي قلنا مشتقات الالين. شنو هي مشتقات الالين؟ هي واحد على إكس تري بيان. اشنو هي مشتقات الاكسبونونسيال؟ هو نفسه. هو نفسه. اشنو هي مشتقات الالين ديال اي لي اكس؟ يعني انت فاش غتكون تتجاوب تتحط هادو في الجنب. شنو مشتقات الا عندك اي لي اكس عندك داله في وسط الالين، ماشي الالين ماشي اكس ديريكت، عندك داله في وسط الالين. يو بريم فوا في. لا، هي اي بريم لي اكس على اي لي اكس. الا جيتي تشوف راه حتى هاد العلاقه راه حاله خاصه ديالها. فاش نقولوا الين اكس راه هي حاله خاصه. علاش؟ حيت تقول اكس بريم شنو مشتقات اكس؟ هي واحد. هي واحد. داكشي علاش نقولوا واحد على اكس. وشنو هي المشتقات ديال اكسبونونسيال اي لي اكس؟ هي اش؟ هي اي بريم لي اكس فوا اكسبونونسيال اي لي اكس. سي بون. وشنا هي الا جينا نكملوا دونك هادي مزيان، وإلا جينا خدمنا على بعض العلاقات الاخرين. اشنا هي المشتقات واحد على اكس؟ هي واحد في واحد على إكس. نو، هي ناقص
1 على إكس أس 2. واحد على إكس. غنشرح لك منين جات. هادي نورمالمون جات من واحد العلاقة اللي هي اش اف على جي بريم. متفقين؟ هاد اف على جي بريم اش تقول لنا؟ هي اف بريم إلا كنت تقول قبيلة اف بريم فاش جي ناقص اش ناقص اف فوا جي بريم. داكشي اللي تيخرج كله تقسمو على جي او كارو. يعني فاش بيكون عندك 1 على جي ولا 1 على اف مثلا، فرضوا حنا ب1 على اف، تتولي دابا اف هي دونك هنا ملي غنقولوا 1 على اف اش يولي هنا في التعبير ديريكتومون تتولي هي عندنا واحد بريم. شحال هي 1 بريم؟ عادة ديال اش تقينا شحال تعطينا؟ صفر. صفر. دونك بلا ما نشوفو جي ناقص اف اللي هي شحال؟ 1. وهنا جي في هاد الحالة شنو وليتي عندنا الدور ديال جي هو اف، دونك اش غنقول ليه؟ ناقص اش نورمالمون. دونك اش قلنا؟ ناقص اف بريم. فوالا دونك ناقص اف بريم. ها واش قلنا؟ على اف بريم. فوالا ناقص اف بريم على ياش؟ على اف او كاري. فوالا. وتخيلوا دابا جيت درت 1 على اكس، اذا اشنا هو في هذه الحاله اف هو اكس، دونك اش غتولي؟ ناقص اف بريم يعني ناقص اكس بريم اللي هي ناقص 1 على اكس أس 2. صافي. جوج. فوالا عقلوا على هاد العلاقات هادي وهادي وهادي. في الغالب غيحطوا لكم ايراد صغيره، ولكن المهم نتوما خصكم تكونوا عارفينهم كاملين لانهم كاينين في الاطار المرجعي. وهادو كي قلنا راه غير باش غادي كيفاش غنعقلوا عليهم كيبانوا في الاول كثار، ولكن كنعقلوا عليهم بطريقه هي باننا كل مره تنتفكروا هاد لي دون. الوغ هنا رجعت للتمرين التالي x tend vers 0 plus l'infini، وهنا غيولي عندي جي بريم ل x، هنا غتولي عندي جوج في الالن يعني هي جوج فاش في 1 على وهاد المشتقة حنا يلاه حسبناها هي ناقص 1 على إكس أس 2. اش تتولي؟ ناقص مع ناقص تتولي زائد 1 على إكس أس 2، والمشتقات 1 هي 0. دونك في آخر المطاف هنا تيولي عندي جوج على إكس زائد 1 على إكس أس 2. دونك جي بريم ل إكس تتساوي هاد التعبير، وهذا هو اللي خصنا نتوصلوا ليه في هاد التمرين. دونك كيل كو سوا إكس appartient l'intervalle 0 plus l'infini، alors جي بريم لي اكس تساوي هاد القيم. متفقين الشباب؟ مزيان؟ وي. فوالا. الوغ دابا غادي نكملوا بنفس المعطى. دونك انا وليت لقيت المشتقه، نشوف واش هادشي نيت اللي بغاو ولا بغاو شي سؤال اخر. الوغ هنا قال لك فوالا pour x égale à 0 donc calculer G prime ويدغيسي الطابلو دو فارياسيون. فوالا الوغ الطابلو دو فارياسيون ساهل هنايا ظريف ما فيهش صلاح. هذا من احسن لي طابلو دو فارياسيون تتفق معاه. علاش؟ لان اصلا انا اش قلت على اكس كي داير موجب. وقبل ما نحسب طابلو دو فارياسيون اش خصني نعرف؟ خصني نعرف الاشاره ديال جي بريم. قبل ما فوالا خصني نكون عارف الاشاره ديال جي بريم. الوغ هنا اكس موجب اش لقيت هنايا؟ اكس موجب جوج على اكس كيف تكون موجب. زدت عليها 1 على اكس أس 2 اللي هو مربع اصلا هو موجب. موجب. دونك موجب زائد موجب غيكون كبر موجب. من صفر. فوالا دونك غنجي نقول لك كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني غيكون عندي اكس ستريكتومون بوزيتيف. سي بون. دونك جوج على اكس حتى هي غتكون ستريكتومون بوزيتيف اي 1 سور اكس كاري حتى هي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك مباشرة quel que soit x appartient l'intervalle 0 plus l'infini. alors هنا غنلقاو بان جي بريم لي اكس راه موجبه. دونك جي غتكون اي جي كروسون. فوالا سور هنا انترفال سور l'intervalle 0 plus l'infini. اكسلون. فوالا الوغ دابا انا غنرسم كي تنقولوا الطابلو. فوالا نفترض ان هذا طابلو، هادشي اللي عجبني رسمت الطابلو بانه طابلو هذا لا علاقه ليه بالطابلو. فوالا الوغ هنا غنلقاو من 0 حتى ل
بلس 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 لانفيني لانفيني. وهنا غادي نلقاو الجي بريم. يلا حسبنا لها الاشاره. الوغ اش نكتبوا لها بلس، وانا حاسب النهايات شحال. دونك يعني انا جي دو اكس غنجي ندير هنا جي. انا ديما الطابلو دو فارياسيون عندكم اكس جي بريم، عندكم جي، وهنا غيجي طالع من التحت حتى للفوق. شحال الصوره زيرو؟ دونك هي شحال؟ هي ليميت في زيرو هي موان لانفيني، والليميت في بلس لانفيني شحال لقينا قبيله؟ لقينا هي بلس بلس لانفيني. لانفيني. يعني شنو هو هذا الطابلو دو فارياسيون؟ هو ملخص لكاع هادشي اللي درنا في التمرين. يعني عاودنا حطينا فيه لي ليميت اللي حسبنا، وعاودنا حطينا فيه الاشاره ديال الجي بريم، واستنتجنا فيه لا مونوتوني اللي هي الرتابه ديال الداله اللي يلاه عاد خدمنا عليها. اذا هكا غنكونوا كملنا اون بروميير بارتي. الوغ السؤال اللي جاي من بعد حتى هو ما فيهش صداع، ظريف وساكت وما فيهش المشاكل. اش قالوا لك هنا؟ حسب الجيلي واحد. هاد الاسئله بحال تعطوهم لكم تستريحوا فيهم انتم اون باساج. الوغ اشنا هي الجيلي واحد؟ غنجيو نحسبوه مع حد هو ظريف، غادي نجاوبوا عليه غير هنايا في هاد البليصه كاع، باش ما حتى نشوفوا الداله قدامنا حتى نكملوا لو غيست دي دون. الوغ جيلي واحد شحال بتساوي؟ راه هي الداله الفوق. جيلي واحد يعني انا عندي جيلي اكس. الوغ غيقول لي جيلي واحد اش غندير؟ بلاصه اكس اش غيولي عندي؟ واحد. واحد. الوغ غيولي عندي جوج في الالين ديال واحد ناقص واحد على على واحد واحد. زائد واحد وصافي. شحال الالين واحد؟ الشباب شحال الالين واحد؟ شحال هو الالين ديال واحد؟ كنت تحسبها بالكالكولاتريس. شباب كنت تحسبها بالكالكولاتريس. انا نقول لكم واحد الحاجه، حصلتي حسبها بالكالكولاتريس ما عنديش مشكل، ولكن خصك تكون عاقل عليها. ساهل. وي برافو سي زيرو. دونك عطاتنا جوج فاش؟ في زيرو. وهنا غيولي عندي اش؟ ناقص واحد، هنا زائد واحد. دونك جوج في يعني زيرو زيرو يعني زيرو. هي زيرو. صافي. دونك ها هو جي لي واحد شحال بيعطينا؟ بيعطينا بالضبط شحال؟ زيرو. فوالا. نجيو نكملوا باقي العمليات في هذا التمرين. الوغ جاو قالوا لي montrer que quel que soit x ينتمي للانترفال 0 1 راه يجي لي اكس سالب، وبانه في المجال الاخر راه موجب. حنا غنرجعوا دابا وندوزو لاباج الثانيه. دابا حنا اش لقينا؟ لقينا قبيله جدول تغيرات. ها هو نعاودو نرسموه بطريقه تكون شويه مقاده يكون ان بتي رابيل. فوالا. ولقينا هنا اكس، ولقينا هنا القيمه الاولى، ولقينا هنا القيمه الثانيه، وجينا هنايا ودرنا اكس، ودرنا جي بريم لي اكس، ودرنا جي لي اكس، وهنا درنا زيرو، وهنا درنا بلس لانفين، ولقينا بان هذه موجبه، وبان هنا الداله راه ديما تزايديه، وهنا كنا لقينا موان لانفيني، وهنا لقينا بلس لانفين. حسبنا جي لي واحد وحنا لقاوها تساوي اش؟ زيرو. جاو في السؤال اللي بقى لينا دابا هما يعطيونا هاد لا بتيت كيستيون. قال لك بين بانه راه اكس في المجال 0 1 صغر من الصفر. مزيان. انا غنجي هنايا دونك من الطابلو كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 1 يعني كي تيكون اكس في هذا المجال تيكون اكس محصور ما بين صفر وواحد. وهنا اي جي كي تتكون كي دايره جي في هذا المجال من 0 حتى لواحد، هي راه اصلا ديما كرواسونت. اي جي كرواسونت. الوغ الا كانت اون فونكسيون كرواسونت اش يعني هذا؟ باننا غنحافظوا على ياش؟ على الترتيب. يعني الا دخلنا الجي على هاد الصور هنا زيرو غيعطينا مول انفيني بلا ما نهضروا عليه. دونك هنا ديريكت اش غادي نقول؟ دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 1 لان هذاك زيرو غيعطينا مول انفيني، دونك بلا ما نهضروا عليه غيبقى ليا غير اش؟ الصوره تجي لي اكس غتكون صغر من الصوره ديال واحد. وشنو هي الصوره واحد؟ هي زيرو. صافي. وغنقول ليه جي لي اكس صغر من زيرو. دونك بنفس الطريقه كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال اش واحد اش بلس لانفيني. شوف هي المجالات اللي عطاوني واش فيهم
دونك المجالات داروهم محلول من جهات بجوج. دونك كيلكو سوا اكس ينتمي لمجال واحد بليس لانفيني، اكس تيكون كبر من واحد و جي كي دايره كرواسونت، دونك حتى هنا عاوتاني جي لي اكس كي غتكون كبر من جي لي واحد، يعني ان جي لي اكس كي دايره موجب. هادشي كيما خدينا اكس في الانترفال. مفهوم هنا هذا المثال؟ مفهوم. سي بون فوالا. اذا وليت نعرف الاشارات الجي، هذه هي النتيجه اللي حنا غنحتاجوها. صافي مزيان. دونك باش دابا غندوزو في لابارتي الثانيه لدراسه الداله، يعني كملخص لهذا السؤال الاول كلشي علاش درنا هذه الخدمه كامله باش نعرفوا هاد جوج المعلومات.